البتوت مال الاطفال، الطشه الجديدة والهوسه الجديدة توفرت عندي. الصياغة مالتهم كلش حلو. هذا البيت اللبس قطعتين بس، ما يلبس اربعه. الصياغة مالته كلش حلو. هذا البيت اللبس الاطفال هستوهم جايين للدنيا، ال baby اللي بعدهم صغار كلش. البيت يكون ساده مراية حتى تشوفون روحكم بيه، وبيه رسومات اللولوكاتي. الصياغة مالته كلش حلو، توفرت كميات حلوه. هذا الموديل بفراشه، الصياغة مالته كلش حلو، يلبس قطعتين. هذا يلبس عمر 5 اشهر و6 اشهر. عندي بي يعني كميات حلوه. هذا الموديل نفس هذا الموديل، الصياغة مالته كلش حلو. موديل اللولوكاتي صياغته كلش حلو، يلبس عمر سنة او اقل من سنه. عندنا موديل المزقزق يجي اربع قطع مو قطعتين، الصياغة مالته كلش حلو. هذا يلبس اربع قطع وبيه شطر الازرق. تاخذيها البت الحلوة حتى بعد ما تنحسد، تلبسيها وهوري البنات كلها بيها. هذا البت موديله كلش حلو. عندنا البتوت اللي يجي ناعم وخشن وبيها رسومات، الصياغة مالته كلش حلو. ومثل ما تشوفوا قبالكم يجي خمس قطع او ست قطع. موديل المراية مال اهلنا قبل، الصياغة مالته كلش حلو. هاي المراية ما حد يعرفها بس اهلنا قبل، كلش يرغبوه تلبسوها لاطفالكم. هذا يلبس عمر يعني 6 اشهر، 5 اشهر. موديل المراية بس يكون على شكل كف، يعني تلبسيها وبعد ما تنحسد. الصياغة مالته كلش حلو، كف ساده وكف رملي. هذا اللبس عمرهم اشهر، الصياغة مالته كلش حلو. هنا عندنا موديل المراية نفس هذا الموديل. هنا عندنا موديل المراية بها عيون، وعين نيلي وعين سمائي. هذا اللبس الاطفال يستوهم جايين للدنيا اشهر. هذا الموديل نفسه بس يختلف عن هذا العين، مراية ولونين العين، اللون النيلي واللون السمائي. الصياغة مالته كلش حلو. هنا عندنا موديل مكتوب به ما شاء الله، نفس هذا الموديل بس بيه كتابات. هذا بيه ما شاء الله وقلوب، ويجي ثلاث بتوت ناعمة ساده هذه وبتين كبار. هذا لا، ثلاث بتوت ناعمة وبتين كبار بس بيه نقش، مو مكتوب بيها ما شاء الله. واكو موديلات مكتوبة بيها حبيبه ماما وحبيبه بابا. هاي البتوت والهوسه كلها متوفرة عندي بالزعفرانيه بسوق الهواء عند هشام.